Salut mes élèves. Aujourd'hui, on va étudier ensemble, ou bien on va voir ensemble la différence entre يعني غادي نشوفوا شنو هو الفرق ما بين quand و quand اللي كتسالي ب T يعني à la fin quand à la fin T et quand EN apostrophe EN. دونك شنو هو الفرق؟ حنا اللي جينا نقولوا كون كنسمعوا كون، ولكن هي في النطق كتشابه لينا، ولكن في الكتابه مختلفه وفي القواعد مختلفين. يعني فوقاش كنستعملوا كون اللي عندها دي ماشي هي اللي كنستعملوا كون اللي عندها تي. دونك هنا واحد الدرس، يعني هذا الدرس كنحاولوا مره نشوفوا جمل، مره كنشوفوا درس يعني عنده علاقه باش بالجرامير. يعني انت باش ملي تجي تكتب كتابه صحيحه تعرف فوقاش غادي تكتب كون اللي فيها دي، وفوقاش كنستعملوا كون اللي فيها دي، وفوقاش كنستعملوا كون الاخرى. دونك هذا الشيء شنو سميتو؟ هذا الدرس سميتو لي زوموفون. هادو اللي كيكونوا كيتشابهوا في النطق ولكن مختلفين في القاعده، مختلفين في الكتابه، مختلفين في الاستعمال، سميتهم لي زوموفون. دونك هنا نشوفوا واحد التعريف بسيط ديال شنو هما لي زوموفون غراماتيكو، ومن بعد نشوفوا لا ديفيرونس يعني الفرق ما بين كل وحده. هنا لي زوموفون غراماتيكو سون دي مو، يعني هما واحد الكلمات كي سو برونونس دو لا ميم فاصون، اللي كيتنطقوا برونونسي كيتنطقوا بنفس الطريقه. et que la connaissance des règles de la grammaire permet de différencier، يعني وانهم في الجرامير مختلفين. يعني هما يعني كتابه، يعني الكتابه والمعنى مختلفين، الكتابه والمعنى مختلفين، ولكن الطريقه اللي كتنطق بها كتنطق بنفس الطريقه. نجي نكتبها مختلفه، الدرس القاعده مختلفه، ولكن في النطق ديالهم بحال بحال. دونك هادو سميتهم لي زوموفون. دونك غنشوفوا دابا لا ديفيرونس بيناتهم، اختلاف بيناتهم. اولا غنشوفوا لي كون اللي عندها دي في الاخر شنو كتعني. هاد كون اللي عندها دي في الاخر كتعني عندما، يعني بالعربيه كنقول عندما، هنا كنحدوا بها لو طون. يعني هي كديفينيسيون كتعرف شنو هي est un adverbe. هاد كون هادي est un adverbe interrogatif، يعني كنقدر نسول به. كنقول كون يعني متى، ولكن هنا عاوتاني عندنا عندما، يعني فيها بزاف يعني حسب لو سونس ديال لا فراز. هي ممكن تكون كونجونكسيون دو سوبورديناسيون، هي ادفيرب دو طون، يعني اي تعريف صحيح، ولكن كل وحده وفوقاش كنستعملوها. ملي كنقولوا ادفيرب انتروغاتيف راه ما يمكنش نقولوا هي ادفيرب انتروغاتيف وفي نفس الجمله جاتنا ادفيرب دو طون، لا. دونك هنا نشوفوا الفرق بينات هاد لي ديفينيسيون علاش. اذا اول حاجه نقدروا نشوفوا il peut être remplacé par. هاد كون هادي في الجمله ممكن انا نعوضها باش بلوغسكو، ما نكتبش كون نكتب لوغسكو، يعني عندما. ولا ممكن ندير اكيل مومون، اكيل مومون يعني في اين لحظه، وتا هي كنقصدوا بها كون. ولكن الجمله ما نقدرش اي جمله ندير فيها لوغسكو، ولا الجمله اللي عاد تمشي ليا معاها لوغسكو تقدر تمشي ليا معاها اكيل مومون، لا. انا نلقى فيهم كون راه صحيحه، ولكن خصني نركز باش نعوضها واش بلوغسكو ولا اكيل مومون. دونك انا نشوفوا ليكزامبل اكيل مومون. فوقاش عندي انا راني كنعوض كون، كنحيد كون وكنعوضو اكيل مومون، يعني كنسول على لو طون، يعني كون متى اكيل مومون. هذه فوقاش كنديرها ملي كتكون عندي اون فراز انتروغاتيف. اون فراز انتروغاتيف بمعنى ملي كنبغي نسول كنستعمل اكيل مومون. هنا كنعوض كون باكيل مومون. يعني هنا كتشوفوا ليكزامبل كون سونتيل بارتي، انا كنسول كون غنكتبها صحيحه، ولكن ما نقدرش نجي نعوض كون سونتيل بارتي بلوغسكو، حيت لوغسكو ما صحيحاش. هي كنعوض بها كون ولكن ماشي في اي جمله. انا كنسول ملي كتكون عندي جمله استفهاميه كنسول فيها، تما فين نقدر ندير نعوض كون باكيل مومون، ما نعوضهاش بلوغسكو، نعوضها باكيل مومون، حيت انا كنسول على لو طون سؤال. يعني هنا كون سونتيل بارتي فوقاش مشاو، هنا اكيل مومون سونتيل بارتي، اكيل مومون يعني كنسول على لو طون. دونك هنا نشوف فوقاش انا كنستعمل لوغسكو. كنستعملها ملي كتكون عندي اون فراز ديكلاراتيف يعني اخباريه، انا مجرد كنعطي واحد لانفورماسيون، واحد المعلومه انفورمي. مثلا هنا شنو عندنا كون il fait beau، ملي يكون الجو زوين، يعني لوغسكو عندما نزالو على فوري غادي نمشيو للغابه. اذا دابا انا هنا ما كنسولش، ما يمكنش نقول اكيل مومون il fait beau فوقاش غادي يكون زوين، لا. انا ملي كتكون عندي جمله اخباريه كنقدر نستعمل لوغسكو. ملي كتكون عندي جمله استفهاميه كندير اكيل مومون. فيهم بجوج نقدر ندير
كون يعني كون راه صحيحه. لا بغيت نعوضها بلوغسكو ما نعوضهاش فوق ما بغيت، نعوضها الا كان داك الجمله اللي فيها كون فيها سؤال. بغيت ندير لوغسكو نعوضها بكون ملي تكون داك الجمله فيها جمله اخباريه، يعني فراز ديكلاراتيف. lorsqu'il fait beau nous allons à la forêt. يعني lorsqu'il ملي كنقول lorsqu'il يعني عندما، يعني انا كنهضر هنايا ما كنسولش على لو طون، كنقول عندما وصافي. دونك هنا ندوزو للثانيه كون اللي فيها في الاخر تي، كون اللي كتسالي في الاخر بالتي شنو كتعني؟ دونك كون اللي فيها دي كتعني بعد مره كنسول على لو طون متى، ومره كنسول دونك كون لوغسكو عندما ملي يكون الجو زوين، ملي غيكون حنا من الدرجه ديالنا ملي يكون. دابا غنشوفو كون اللي فيها تي شنو كتعني. دونك كون شنو كتعني اللي فيها تي؟ كتعني بخصوص ولا بالنسبه، يعني بالنسبه لي، بالنسبه له، بخصوص ولا بالنسبه. دونك هي اتو لوكيسيون بريبوزيتيف، بمعنى ان كيسبقها. يعني ملي ندير انا كون شنو اللي خص يكون حداها؟ خص يكون حداها دونك كون اي تي توجور سويفي بار ا ou bien او ديال البلوريال ولا الا. دونك هي ضروري خص يكون تابعها كونطا، يعني كندير لا ليزون كونطا كونطو كونطالا. دونك خص يكون ضروري تابعينا هادو. دونك il peut être remplacé par هاد كون هادي ممكن انا نبدلها. يعني شنو هو الدور ديالها؟ يعني شنو كتعطيني انا في لا فراز اون سو كي كونسيرن ولا بور ما بار. يعني ممكن انا نعوض كون en ce qui me concerne ولا en ce qui concerne ولا en ce qui me concerne ولا pour ma part يعني بالنسبة لي، فيما يخص، يعني كونتا موا يعني فيما يخصني أنا. ماشي بحال الكون الأخرى اللي كانت عندما ولا متى، هذه فيما يخص، هذه كتعني فيما يخص. دونك هنايا عندنا نشوفوا ليكزامبل. دونك اكزامبل أحمد aime le thé، كيبغي لو تي. كونطا موا يعني بالنسبه لي انا، فيما يخصني انا، بخصوص يعني بخصوصي انا، جو بريفير لو كافي، كيعجبني لو كافي، يعني هو كيبغي لو تي. كونطا موا بالنسبه لي انا جو بريفير لو كافي. دونك بغينا نعوضو داك كون باش نعوضوها بور ما بار، يعني بالنسبه لي انا. احمد ام لو تي بور ما بار جو بريفير لو كافي، يعني كنعوضو اما بور ما بار ولا اون سو كي كونسيرن، سو كي مو كونسيرن. هنا عندنا الثالثه، انا شفنا كون اللي فيها دي، كون اللي فيها تي. هنا كون شنو كتعني؟ كون هذه كتعني بعض المره كتعني فقط. هنا بعض المره كنسول بها، نقدر نسول كوا يعني الشيء. دونك هنا اي لا فورم كونتراكتي، يعني لا فورم ديال هاد كون هادي راه هي ديال كو، يعني لو برونون ريلاتيف، و اون اللي هي حرف الجر. يعني هاد لا فورم اي انديك اون ريستريكسيون، كتحدد ليا واحد الادغام، يعني بين الكلمتين، يعني بين جوج ديال الكلمات واحد الادغام، اون ريدكسيون دو كيلكو شوز. يعني هي اداه حصر. يعني في لا فراز بعد مره كتكون ريدكسيون هنا تقليص، وهي اداه حصر في لا فراز. اون بو لو ديكومبوزي، ونقدروا نقسموها. يعني هي كتكون من كو بلس اون، يعني كو لو برونون ريلاتيف، و اون هي أداة جر اون بوحدها. اون بو لو رومبلاسي بار كوا دو سولا، يعني ملي كنديرها الا جيت درت انا داك اون في الاول ديال لا فراز بغيتش ما نديرهاش كنعوضها باش كوا دو سولا. هذه كتجي شويه ثقيله عليها، كنديرو اون، يعني كنستعملو بعد مره كتجي في لا فراز بدلا من، الا كنستعملو لا بريبوزيسيون اون يعني اللي هي حرف الجر. دونك هنا نشوفوا في لا فراز اكزامبل باش تفهموا اكثر. هنا كنقول كون بونستو، يعني اش بان ليك، ولكن كنكون كنهضروا على واحد السوجي اللي هو على قبلو قلت له اش بان لك في هذا السوجي. ما كنقولش لك نخرجوا مثلا، كنت كنقولوا نخرجوا يلا نخرجوا شويه، كنقول كون بونستو اش بان ليك، يعني اش كتظن. هنا لا بغيتش ندير داك اون كندير كو، يعني كو بونستو دو سولا، يعني ديال على هذا الشيء اش بالك في هذا الشيء دو سولا. دونك هاد دو سولا كنحيدها وكنعوضها باون في لا فراز. دونك هنا بعد المره طريقه يعني اكزامبل اخر، جو نو فواياج كون اون فواتور، يعني كون فواتور، جو نو فواياج كون فواتور، يعني ما كنسافر الا بلا فواتور. يعني هنايا شنو عندنا؟ كتجي بحال اداه حصر، يعني الا يعني ما كنسافر غير بلا فواتور. دونك هنا هذا هو الفرق ما بين كون الاولى دي وكون اللي فيها تي او كون. دونك لا ديفيرونس بيناتهم
مازال انك باش تزيد تتعلم تكتب القاعده، يعني بغيتي تتعلم الفرنسي راه هي بالقواعد، هاد القواعد اللي كنت كتطبقهم وكتعلم ليهم هما اللي كتهضر بهم. مازال هذيك كون اللي فيها او ان هذيك درس اخر بوحدو خصنا نخدمو باش تعرفوا او ان فوقاش كتستعمل مع ايغريك.